عمر السامعين يطول يا رب توفيقك ولطفك ورحمتك، وتعيننا يا رب في كل الأحوال. ويا الله أنا طالبك لأخذت أمانتك تنجيني من النار في يوم الأهوال. عبدك فقير ولا يبى غير جنتك، ونفسه من الدنيا ما تبغى ولا ريال. يسعى بطاعة والدينه وطاعتك، ويا الله يا معبود تصلح لنا الحال. يا لادمي لو كان دنياك غرتك، بكره تبى تدفنك يا طيب الفال. لا تحقر المعروف لو بابتسامتك، اضحك لو ان همومك كبار وثقال. ولا تزعل اصحابك وتكره جماعتك، تراك مخطي لو يقولون رجال. وحسنتك كثرها وتذهب بسيتك، الله يقول الحسنه بعشرة امثال. ودرب يذل النفس لا تجيه خطوتك، ابعد عنه وابعد عن وجيه الانذال. وصلاتك سلاحك وعزك وقوتك، إن كان ما صليت ما عندك أمال. ولسانك إحصانك اللي بديت كلمتك، بعض الكلام أحيان مردوده أفعال. النم والغيبة هي أكبر مصيبتك، دع البشر كل وله عدة أعمال. والكبر دربه يا ابن الأجواد يسحتك، ترى التواضع زين لو تملك أموال. واصبر على دنياك لو كان حدتك، قد شيبت قبلك طحاطيح وأشبال. رزقك يا باياتيك وارض بقناعتك، وشيء ما هو مكتوب لك وادية وسال. وإن كنت في منصب تميز بخدمتك، اخدم ويدعي لك من الناس عقال. ولا تستمع في الهرج واعرف معزتك، ترى ما يهرج في القفا غيره جهال. وسامح جميع الناس لو هي تبلتك، العفو زين وقفل الصدر بقفال. بكرة هلي حطوك في وسط حفرتك، ما ينفعك غير العمل يا ابن الأبطال. ويا الله توفيقك ولطفك ورحمتك، وتعيننا يا رب في كل الأحوال. سلامتك. لا هنت وصح لسانك.